مالك يا ماما؟ كنتي طول يوم الصيام زي الفل، ايه اللي حصل فجأة؟ مش قادرة يا بنتي، انا افطر من هنا واحس بالدوخة والتعب والارهاق كله من هنا، مش عارفة في ايه. ما تقلقيش يا ماما، ده طبيعي عند ناس كتير، هفهمك اكتر. الدوخة والاجهاد بعد الفطار بيحصل عند ناس كتير جدا بسبب ان معظم كمية الدم اللي في الجسم متجهة للجهاز الهضمي عشان الهضم وامتصاص الاكل اللي دخل. ده بيخلي تدفق الدم للمخ بيقل، وده اللي بيسبب دوخة واجهاد وعدم تركيز بعد الفطار. خاصة بقى لو حد عنده ضغط دم منخفض، المشكلة دي بتبان عنده أكتر وأكتر بعد الفطار. طب وإيه الحل؟ أولا، لو أنت عارف إن ضغط الدم بيوطى عندك لازم تاخد علاجك بانتظام. ثانيا، بجد تجنب الأكلات الدسمة وخاصة المقليات بتقلل جدا من الأعراض، وده لأن كل ما الأكل كان أخف وأسرع في الهضم كل ما الدوخة دي قلت. ونصيحتين مهمين كمان: السحور لازم يكون وجبة متكاملة فيها بروتين وكربوهيدرات وخضار وفاكهة عشان توفر لجسمك الألياف والمية اللي موجودة في الخضار والفاكهة. وكمان وجبة الفطار مش لازم تكون وجبة كبيرة، ممكن تكون سناك بس لحد ما جسمك يستعد أكتر لأن أنت تدخل وجبة أكبر. واخر نصيحة عندي: ما تستسلمش للشعور ده، بعد ما تحس ان انت اكلت وارتحت شوية ما تسيبش نفسك، قوم اتحرك حتى لو تبتدي بربع ساعة كل يوم مشي. بعد كده هتقدر تزودها وهتحس ان انت نشيط اكتر والاعراض دي هتختفي تدريجي. اكتب لي في الكومنتس، هل بتشتكي من اعراض الاجهاد والدوخة بعد الفطار وبتتصرف ازاي؟